شبكة أعلام الشباب العربي المستنير تقدم بودكاست بالعربي. تعنى هذه الشبكة باستضافة محاورة مجموعة من الشباب العرب أصحاب المحتوى الهادف الذين يهتمون بقضايا الأمة الكبرى والقضايا التي تخص الأقطار العربية. تسلط الشبكة الضوء على حجم المؤامرات التي تحاك بالأمة بشكل عام وبالأخص الدول العربية. نستهدف في البرنامج الشباب أصحاب المبادرات والمحتوى الهادف لمناقشتهم في قضايا أوطانهم وإعطائهم الفرصة لنشر أفكارهم. تابعونا وتواصلوا معنا عبر منصاتنا لمعرفة آرائكم وتقديم مقترحاتكم. ضيفنا من مواليد مدينة الأبيض غربي السودان، حيث كان يعمل والده وجده في التجارة، وكان جده لأمه من أعيان تلك المدينة، وانتقل في عمر صغير إلى مدينة أم درمان، حيث كان مسيد جده عن أبيه العالم العارف بالله الشيخ محمد عثمان الزبير. درس جميع مراحله الدراسية فيها، ثم انتقل إلى الدراسة في جامعة الخرطوم كلية الاقتصاد والعلوم الإدارية، حيث تخصص في محاسبة التكاليف بالإضافة إلى الإدارة. ثم عمل في القطاع الخاص في السودان وأسس شركة تجارية، ثم انتقل بعد ذلك للعمل في المملكة العربية السعودية. له عدة إسهامات كبيرة في المجال الاقتصادي والإعلامي والصحفي والإداري، وله مواد إعلامية منتشرة في الفضاء الإعلامي عموما، ويتميز بالعقلانية والمنطق والطرح الجاد والمسؤول. حاز على جائزة أحسن ضيف ل6 مرات متتالية في قناة السودان 24 التي تبث من المملكة العربية السعودية، وقد تم ترشيحه للبرنامج من إدارة تحرير تلك القناة بعد الاطلاع على محتواه. مشاهدينا الأعزاء على امتداد العالم العربي والعالم أجمع، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج برودكاست بالعربي، حيث نحن اليوم في استضافة الإعلامي والاقتصادي الأستاذ محمد عبد الرحمن نناقشه في قضايا السودانيين هذه الأيام. ومرحبا بك أستاذ محمد عبد الرحمن. مرحبا بك، وأنا سعيد جدا بالإطلال عليكم مرة ثانية، ومرحبا بك يا محمد عامر، وإن شاء الله ندلو بدلو خير إن شاء الله. يا مرحبا بك. الله يبارك. حيث اليوم نحن في استضافتك نتناقش في قضية هجرة السودانيين إلى الخارج. هل بإمكانك أستاذ محمد تحدثني عن الهجرة مبدئيا؟ ما هي الهجرة مبدئيا قبل أن نتكلم عن الهجرة للسودانيين؟ والله الهجرة معروفة يعني من مبدأ التاريخ. الهجرة هي فعل إنساني يعني بدأ مع بداية الإنسان الأول، ومع بداية حركة الإنسان بدأت حركة الهجرة، وتطورت مع تطور الإنسان، برضو تطورت بتطور الزمان وتطور المكان، ونمت، وهي حاجة إنسانية ضرورية جدا جدا من الحاجات الإنسانية الضرورية. فالهجرة تكون لأسباب مختلفة ولدوافع مختلفة ولمناطق مختلفة، وهي من طبيعة البشر، يعني هي طبع أصيل في البشر، تتغير بعد ذلك بتغير مجريات الحياة ومنعرجاتها، وإلى أن وصلنا الهجرة أخيرا في عصرنا الحديث، وهي هجرة البحث أغلبها وفي غالبيتها عن العيش الكريم. وأنا أفتكر حقيقة في على الأقل في القرن العشرين والقرن ال19 ده السبب الرئيسي للهجرة إنه استئثار بعض من الدول العظمى بالموارد العظمى وللشعوب، وجعلها في مكان واحد في نطاق جغرافي واحد، وتجميد الدنيا كلها لخدمة هذه المناطق الجغرافية اللي هي تقريبا الغرب يعني. وده أدى إلى هجرة آلاف وملايين من الناس من المستضعفين، لأن الناس سرقت مواردهم من مناطق إنتاج، وذهبت الموارد دي إلى الجهات دي، فأصبح الناس يتلقوا عيشة شظف في العيش، فيحاولوا بعد ده يهاجروا، وهكذا الهجرة يعني بمبدأها العام. أستاذ محمد، أنت ذكرت إنه الهجرة من الضروريات، فهل أنا أستدل من كلامك إنه تحث الشعوب أو الشعب السوداني إلى الهجرة؟
أو إلى الذهاب إلى الدول الغربية أو الأوروبية؟ لا، هو الهجرة ما بحس بها أنا شخصيا، ما بحس على الشعب السوداني ولا في حد بحس حدا على الغربة. الهجرة هي بتفرض عليك واقع وبيئة معينة وظروف محددة، سواء ظروف اقتصادية، ظروف اجتماعية، ظروف بتاعت موارد بشرية، ظروف بتاعت حياة كريمة. يعني هي الظروف هي اللي بتحتم عليك الهجرة، عرفت، من موضع إلى موضع. وحركة الإنسانية ما بتحس، لكن العوامل دي تزداد مع الأيام وتزداد مع الأحداث وتزداد مع حركة المجتمع، أحيانا من كذا لكذا. فلذلك هجرة السودانيين زيهم زي الناس. يعني لو احنا دخلنا في هجرة السودانيين تقريبا في العصر الحديث، هي بدأت في السبعينات. كان القرض الأساسي منها والغرض الرئيسي هو تحسين الوضع المالي أو المادي للسودانيين في ذلك الوقت. وطبعا بدأت الهجرة بعنصرين، بدأت إلى الخليج حينما النفط دخل دول الخليج وتحسنت أوضاعهم الاقتصادية، فالسودانيين بدأوا يزحفوا هناك يعني بأعداد بسيطة. ثم كانت إلى أوروبا، لما أوروبا برضو في بداية السبعينات كانت في بداية النهضة والتطور الإنساني. فهجرة السودانيين أنا أقدر أقول من الخمسينات أو من الستينات أو من السبعينات كلها كان هدفها الرئيسي حاجة واحدة، هو تحسين الوضع المادي أو الاجتماعي، عرفت، هو هذا الهدف. وكان دائما مرتبطين بالعودة، يعني الهدف الرئيسي انه يحسن وضعه المادي ويعود. ايوه العودة كانت في امل اي شخص. يعني لا يوجد سوداني هاجر من الستينات الى نهاية التسعينات الا ويحلم بالعودة ويعمل من اجل العودة، وفي النهاية بيرجع. يعني كلهم اوضاع محددة في اوقات محددة عشان يرجعوا. ليش؟ لأن السودان برضو كان يتوفر فيه نوع من البيئة الاجتماعية والبيئة النفسية اللي بتخلي أي شخص مرتبط بالبلد ومرتبط بالأرض ومرتبط بالمجتمع، لأن السودانيين مجتمع اجتماعي شديد جدا. فالهدف الرئيسي كان هو تحسين الوضع المالي أو المادي، وفي ذلك في قلبه العودة، لكن بالأسباب الرئيسية. لكن بعد ذلك تغيرت الأسباب. كان سابقا يعني. نعم. هي مسألة مجرد الوضع المادي وتحسين الوضع المادي، ولكن لنتحدث قليلا عن الوضع الحالي. نعم. ما يرى في الوضع الراهن في السودان، فهل هناك أسباب أخرى؟ والله شوف، أنا أقسم لك الوضع الراهن ده، أنا ممكن أعتبره لك بحسابات من عندي أنا من 2010 ولجاء. لماذا تحديدا؟ من 2010 أن الأوضاع الاقتصادية والسياسية والاجتماعية في السودان كلها تردي فظيع جدا، تردي غير عادي. حصل انهيار، الوضع الاقتصادي، الوضع الاجتماعي، الوضع المادي، الوضع التعليمي، الوضع الصحي، فبدأت الأوضاع تتودر في ظل حكومة الإنغاز، وكل يوم الأوضاع تسوء أكثر. فبدأت تتغير أهداف الهجرة وأنواع الهجرة والفئات المهاجرة. في السبعينات كان أغلب الفئات المهاجرة هم من العمال، الناس بصاحب الحرف والمهن. نعم. بعد ذاك الآن الأصبع من 2010 وإلى ما نجي قريبة 2000 خلي أقول 19-18 أصبحت قيام الثورة السودانية. نعم، إلى قيام الثورة السودانية أصبحت الأهداف تتغير. يعني الناس أصبح كل الفئات تهاجر. أول حاجة المتعلمين، الدكاترة، أساتذة الجامعات، العمال، الطلبة، الحدادين، النجارين، السباكين، الصناعية، البسيطين، الكبار، الصغار، عرفت، المتعلمين غير المتعلمين، ناس الطبقة الوسطى والأغنياء، إلى أن وصل، والسياسيين برضو الذين عندهم مشاكل سياسية، إلى أن وصل الأمر إلى أنه تقريبا كل فئات المجتمع بقى حلمها الأساسي والرئيسي هو الوصول إلى صالة المغادرة جامعة الخرطوم، بما فيهم الأطباء، بما فيهم الأساتذة، بما فيهم الدكاترة، بما فيهم أصحاب الشهادات العلمية، بما فيهم الأسر الكبيرة جدا اللي لها حتى لها وضع اجتماعي كبير جدا ووضع مالي كبير. بل بقت أسباب أمنية، يعني أحيانا زول وضعه المادي تمام
لكن عنده حاسس بانه ما في امن في البلد فيهاجروا. اسباب امنيه بقت هجره، اسباب اجتماعيه هجره، اسباب تعليميه، زول عاوز يهاجر لانه اولاده ما لاقين تعليم، اسباب صحيه بيهاجر لانه عنده مرض مزمن وما في علاج له في البلد، فلازم يهاجر في دوله يتلقى فيها العلاج ويتلقى فيها الحركه. فاصبحت اسباب الهجره شامله ومتعدده وكبيره، والفئات التي تهاجر فئات مفتوحه، من أبسط عامل بسيط موجود وإلى مدير الجامعة وإلى الوزير وإلى الرئيس وإلى يعني الوالي وإلى كل شخص. حتى الشخصيات السياسية في الحكومة إذا ما كان هاجر بنفسه فجميع أولاده وزوجته وأبنائه كلهم يكونوا خارج السودان عشان يهاجروا. فمن لم يكن الهجرة مكتملة عنده الدائرة فعلى الأقل عنده هجرة مكتملة بنسبة نصف 50%. ده كله طبعا قبل الثورة، فكانت في هجرة العقول طبعا. ولكن أستاذ محمد عبد الرحمن، من حديثك السابق أفتكر أنه الأغلبية من السودانيين قد هاجروا إلى الخارج، فسؤالي لك، من تبقى من السودانيين؟ تبقت الأحلام، الذكريات، والوطن الموجود في قلوب الناس وفي ثناياها وبين الضلوع، وحتى الذين أصروا على البقاء مهما كانت الظروف، وأصروا على البغاء تحت كل الطائلة والعذابات والآلام والأوجاع والأحزان والأصناف من عدم لا غاز ولا جاز ولا علاج ولا بنزين ولا أكل ولا شراب. حتى هؤلاء الذين أصروا على البغاء وتمسكوا به رغم كل شيء لم يتركوهم يبقوا. صبوا عليهم الرصاص صبا، صبوا عليهم الرصاص صبا، وصبوا عليهم العذاب صبا، وصبوا عليهم الويل صبا، وصبوا عليهم الدانات صبا، وصبوا عليهم الموت من كل جهة ومن كل صوب، كأنما أنه لا يبغى أحد، كأنما الهدف هو أن لا يبغى أحد. فالواقع مرير. من بقي؟ البقي العاجز عن الحركة، العاجز عن التحرك، العاجز حتى عن التنفس، العاجز. حتى هؤلاء بغيوا لأنه خيارهم الوحيد هو البغاء، وبعد ده لم يتركوهم للبغاء، جلبوا عليهم شرار الأرض كلها من كل اتجاه ومن كل صوب عميق. فلا يوجد يعني أنا أقول من بقي، ماذا بقي أساسا. وبالمناسبة دي أنا بقول لك قبل الحرب وصل، أنا حدثني دكتور، هل تعلم الدكتور ده شغال في إحدى المستشفيات في واحدة من دول الخليج، يتكلم عن دفعته في الجامعة وزميله اللي معاه في نفس الدرجة وفي نفس الدرجة العلمية في السودان، راتب السواق بتاع الدكتور اللي في الدولة الخليجية ده أعلى من راتب الدكتور زميله في نفس الطبقة في السودان. عشان تعرف واحدة من الأسباب، عشان تعرف المفارقة كيف. الناس خرجوا بكل شيء، حتى الشهادات. كم مقطع لقينا نحن راعي في الخلا ويحمل شهادة ماجستير ودكتوراه، عرفتها؟ فالناس حاولوا أن ينجوا بأنفسهم ويتركوا للسياسيين كل شيء، تركوا لهم حتى موارد البلاد وتركوا لهم كل شيء، ومع ذلك ما خلونا ينجوا بأنفسهم. فهجرة حتى أنا بتكلم بقول إنه أصبح مجتمعين الآن في السودان، مجتمع الداخل ومجتمع الخارج. نعم صحيح. السودانيين المتواجدين، وبالمناسبة السعودية تمثل 96% من إجمالي السودانيين المغتربين. عشان كده نحن من هنا لازم نحيي المملكة العربية السعودية، أنا والله هي تحتضن، نعم، تحية لها شعبا وأرضا وسهلا وجبلا، عرفتها؟ هي تحتضن كمية كبيرة جدا من السودانيين، 96% من السودانيين هم في المملكة العربية السعودية. فأصبح عندنا مجتمعين، مجتمع الداخل ومجتمع الخارج. مجتمع الخارج ده أصبح مجتمع كبير جدا، وإنت لو لاحظت ظهر في الثورة، لو لاحظت كل العناصر اللي فعلت وتفاعلت وظهرت في الثورة كانت هي من المجتمع الخارجي. فأصبح لدينا مجتمع خارجي يحمل أفكار وعادات وتقاليد ورؤى ومناهج وتداول، وبقى يعني فعال جدا مجتمع الخارج. والآن من بعد النكسة والنكبة والحرب الحاصلة في السودان دي أصبحنا ما عندنا هجرة، أصبح عندنا نزوح.
تاليا أستاذ محمد عبد الرحمن، هل يمكنك تحديثي عن أوضاع السودانيين في المنافي خارجا ومناطق النزوح داخل السودان؟ والله حرب السودان زي ما قالوا بيقوا يسموها الآن الحرب المنسية. يعني هي عبارة عن مجموعة وكوم كده من الآلام شديدة جدا يعانيها السودانيين، سواء النازحين داخل السودان أو اللاجئين خارج السودان. أصبحوا لاجئين الآن. طبعا أصبحوا لاجئين، وفي كل بلاد أو بقاع الدنيا المختلفة، وكثير جدا من البلدان فتحت عليهم في الأول ثم أغلقت دونهم أبوابها، فهم يعانون أوضاع مأساوية. النازحين داخل السودان قوات التمرد كل ما هم نزحوا من منطقة إلى منطقة ضيقت عليهم في هذه المنطقة، لأنه أصبحوا يعيشوا في شريط محدود جدا، محدود في الخدمات، محدود في الحركة، محدود في الموارد، محدود في الغذاء، محدود في الكساء، محدود في الدواء، يعني محدود في كل شيء. يعانون معاناة شديدة جدا جدا. ولحقوا بهم لا توجد زراعة، لا توجد صناعة، لا توجد ثروة حيوانية، لا يوجد تصدير، لا يوجد مواد غذائية، لا يوجد كساء، لا يوجد غذاء، لا يوجد دواء، لا توجد حركة، لا كل شيء. يعني هم ينتقلون الشعب حاليا غذاء ودواء وهكذا. يا الشعب الآن يوفر غذاءه ودواءه من لطف الله ورحمته بس. لكن لا، لو قلت لنا كده لا مساعدات خارجية، مساعدات خارجية بائسة يائسة ضعيفة متنازعة متناثرة متقلبة، عرفت، ويعود، ولكن لا يوجد شيء عملي. الموانئ مفتوحة بتاعة السودان، ومع ذلك يعود من المجتمع الدولي الذي هو أصلا يعني ضارب ضناش لقضية السودان ولموضوع السودان ولمآسي السودان، عرفت، ومنشغل بآلامه بأحلامه أو منشغل بمشاكله، وترك السودانيين للجحيم الذي يعيشون فيه، وترك السودانيين للآلام التي يعيشون فيها. والسودانيين معهم لطف الله فقط، والله لطيف بهم يعني. لكن لو عاوز أقول لك والله في مساعدات خجولة ضعيفة بائسة زي ما قلت لك، وفي مساعدات تصل من حين لآخر، لكن الناس في الفضاء، بل الناس حتى اللي خرجوا يعني حتى اللي خرجوا برا مفتكرين نفسهم يجدوا الأمان، لا، وجد عليهم مشاكل شديدة جدا في الدول. حتى الآن في أثيوبيا حتى المعسكرات تضرب وتتاح، فمعاناة في الداخل ومعاناة في الخارج، ومشاكل لا يعلم الله بها إلا عليم. ما الأمن إلا في الأوطان؟ طبعا ما الأمن إلا في الأوطان، وما الراحة إلا في الأوطان، وما السلامة إلا في الأوطان، وما الاستقرار إلا في الأوطان. فالمعاناة كبيرة، لكن من حق الناس أو من حق الدول أو من حق السودانيين على هذه الدول أن تفتح لهم أبوابها وتفتح لهم ذراعيها وتحتضنهم وتحاول أن على الأقل تقلل من الإشكالات بتاعتهم. أن للسودان حقوق على دول الجوار؟ كيف ما لديه حقوق؟ السودان لديه أيادي ممدودة على من غرب ومن بعد. ما من هذه أي نكبة حصلت أو أي نكسة أو أي فزع زي يقولوا حصلت لأي دولة من هذه الدول في المحيط القريب والبعيد إلا كان في السودان هو المتصدر لها، المتصدر لها، والمتصدر لها بماله ودمه أول شيء وبرجاله. عرفت؟ السودان فتح الحدود إلى كثير من الدول العربية دون أن نذكر أسماء لما حصلت لهم نكبات، ودخلوا من غير أوراق ثبوتية ومن غير جوازات ومن غير أي حاجة، دخلهم وخلاهم يعيشوا موجودين بداخلهم. وهي السودان هذه بيضاء جدا، ولذلك يستحق الدعم. أنا في نقطة بس عاوز أوضحها لو سمحت لي في موضوع السودانيين. أنا هذه رسالة برسلها في بريد السودانيين نفسهم الذين انتهت بهم الأقدار إلى الدول أو دول الجوار. هم الآن فئتان من السودانيين، فئة وصل بها اليأس والقهر والإحباط والفشل اللي حصل لهم في السودان، وفقدوا كل ممتلكات، أصبح عصيا عليهم أن يبدوا من جديد. فهم الآن غارقين جدا
في بحر من اليأس والحزن والضنك والمشاكل اللي خلت أفعال أو تصرفات أو أمور في الدول الخارجية ديك فيها كثير جدا من المسؤولية عليها كثير. يعني هم عاشوا في هذا في هذا الإحباط والفشل وما قدروا يستوعبوا ويخرجوا منه، وضعف ذات اليد، فظهرت فيهم ظواهر سالبة عرفتها في نقاط مختلفة جدا جدا. وفي فئة أخرى، فئة من الناس الدايرين يضربوا طناش عرفت، عاوزين يعيشوا في جو احتفائي فقط لحد ما يرجعوا، لأنهم لم يستوعبوا درس الخروج بعد. لا من سمع ولا من رأى. نعم. فأنا وصيتي للفئة الثالثة والفئة المهمة، وإنه الفئتين دي يحاولوا يوصلوا الفئة الثالثة، الفئة اللي عاوزة تبدأ من جديد، عاوزة تنسى اللي حصل في السودان. أنا بقول لهم لازم يبدوا من جديد في البلاد دي، ويحاولوا يؤسسوا نفسهم، ويحاولوا يأهلوا نفسهم، ويحاولوا يدربوا نفسهم، ويحاولوا يطوروا أعمالهم، ويحاولوا ينجزوا ويكونوا فعالين في المجتمعات دي حتى يكتب الله العودة. يعني دي حاجة مهمة جدا. إنه التي سيقوم عليها السودان. أيوة، لا بالضبط كده. مفترض يعني هم يدربوا أنفسهم، يأهلوا أنفسهم، يحاولوا أن يتأقلموا مع المجتمعات الجديدة، يكونوا فعالين عرفت، يحاولوا أن يجدوا لأنفسهم مصدر رزق كريم، ويحاولوا أن يجدوا لنفسهم عيشة كريمة، وفي البال وفي العقل وفي الرأس العودة إلى الوطن. لكن متى ما تيسرت هذه العودة، مفترض السودانيين يقدموا مثال جيد جدا للشعب المحترم، للشعب اللي عنده أخلاق، اللي عنده موروثات، اللي عنده قيم، يكونوا سفراء لبلادهم، سفراء للسودان، ويكونوا فعالين جدا في المجتمعات دي فعل إيجابي، ويكونوا مجتهدين، ويدرسوا إنه أي واحد يمشي على الأرض هو عنوان من عناوين السودان. أي تصرف غير مسؤول، أي تصرف غير مدرك عواقبه، وبيسيء لبلد بحاله. الناس صحيح وصلت مرحلة متأخرة من الضنك والتعب، لكن ما من شدة إلا سيأتي بعد شدتها رخاء. لقد جاريت هذا الدهر حتى أفادتني التجارب والعناء، ولولا فسحة الأمل لفسدت البلاد والعباد. لا بد هناك فسحة للأمل. أي سوداني يخذ في باله يستوعب درس الحرب دي جيدا، إنه لماذا قامت هذه الحرب، ويستوعب إنه يخرج منها بأفضل ما يمكن من النتائج، ويعمل، لازم يكون يعمل لبناء البلد. البلد لو تركت للسياسيين حيوردوها موارد الهلاك كما وردوها الآن. فأي إنسان يشوف من أي زاوية يستطيع أن يقدم خدمة لهذا السودان، ويقدم نموذج عمل فعال لهذا السودان، يقدر يقدمه. طيب أستاذ محمد، قد وصلنا لمرحلة العودة إلى السودان، وقد سمعنا كثيرا بالحلم الأمريكي، ولكن هل هناك من حلم سوداني؟ والله أنا ما سمعت بالحلم الأمريكي بالمناسبة أول مرة أسمع به، لكن نتكلم عن الحلم السوداني. أنا أظل أقول دائما الحلم موجود، والحلم حق مكتسب ومشروع لكل الناس، الحلم في العودة. وبالمناسبة نحن عندنا حاجة غريبة جدا، السودانيين من منطلقة الرصاصة الأولى عندهم حلم بأن الموضوع ده يومين وثلاثة وبينتهي، وأسبوعين وثلاثة وبينتهي، والآن سنتين وثلاثة بينتهي. عندهم إحساس كبير جدا بأنه الأمر ده حيتلم وينتهي، ودي حاجة كويسة. وعندهم إحساس ببعض، حتى لما بيجوا يمشوا في الدول برا دائما السودانيين يتجمعون. بالمناسبة ده إحساس الوطني، بيتجمعوا في منطقة محددة جدا عشان الزول يشوف جاره سوداني وصاحبه سوداني وقريبه سوداني، ويشوف الأكل السوداني والدم السوداني والحوار السوداني. ده إحساس بأنه داير يرجع الوطن. بالمناسبة أيوة، إنك تحاول الوطن في خيالك ده، أيوة تحاول تلجيه في أرض الواقع. فهو الحلم موجود، لكن الحلم إذا لم يلزمه عمل حيكون ما عنده معنى. نحن حنظل نحلم بالعودة كما يحلم الآن إخوتنا الفلسطينيين في غزة، نسأل الله أن يعدهم من سنة 48. من سنة 48 يحلمون بالعودة، والناس لا زال يحلمون، المسلمين يحلمون بالعودة إلى الأندلس من قريب 500-600 سنة. لا بد من الحلم يتبعه عمل كمجتمع، وعمل كدولة، وعمل كناس للعودة. لأن العودة بالآليات
والطرق والوسائل الحالية دي الآن حتكون العودة بعيدة. فلا بد من أن السودانيين يتكاتفوا ويتوحدوا تحت بوتقة واحدة على أساس أن تكون العودة يسيرة وسهلة وقريبة، وعودة تكون بالأعمال وليس بالأماني وليس بالأمنيات. عرفت؟ هل من أعمال معينة أن تشير إليها؟ أنا أشير إلى أنه لا بد لهذه الأغلبية الصامتة التي ظلت صامتة إلى مدة 60 أو 57 سنة في السودان، صامتة وتترك أغلية انتهازية تمتلي قرارها وتأتمر بأمرها. لا بد لهذه الأغلبية أن تتشكل وتتكون في شكل مكون أساسي يحمي مصالحها ويحرص على توصيل صوتها وإعلاءه بدرجة كافية جدا جدا، وتوصيل متطلباتها وقراراتها وتجعلها في إدارة. بتقول لي الآلية دي شنو؟ بقول لك أنا ما عندي، ما بعرف. الآلية دي ممكن تكون تجمع مدني، تجمع شبابي، تجمع اتحادي، تجمع بتاع أفكار، تجمع بتاع هيئة مثلا من الشباب، تجمع بتاع كتلة للتنمية، تجمع بتاع حزب جديد. ما في خيار غير كده. لا بد من هذه الأغلبية الصامتة أن يرتفع صوتها ويعلو، حتى الأقلية التافهة تصمت. نحن لدينا أعداد لا يتجاوز عددهم 1000 شخص يملكون بقرار الدولة كلها، سياسيين عسكريين مدنيين، لا يتجاوز عددهم 1000 شخص. عرفت؟ هؤلاء عددهم قليل وصوتهم عالي. والأغلبية الصامتة كذا و40 مليون شخص، هؤلاء عددهم كبير ولا صوت لهم. إن لم يخرج صوت هؤلاء ليسكت صوت أولئك لن تقوم للسودان قائمة. هذا تحليل. جزاك الله خير الجزاء على هذه المقابلة الجميلة والمعلومات الفائدة. أتمنى أن تكونوا يا مشاهدينا قد حظيتم بجزء من المتعة والفائدة مع الأستاذ والإعلامي الدكتور محمد عبد الرحمن، ونراكم إن شاء الله في حلقة أخرى.